السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عاودت رجعت لكم كما قلت لكم قبيل، اروى نحكيو شوية في العجانه. شوف اسمعني، التيركس هذه مده تاع عام بالك والله فايت وهي ما كانش، بالك تاع عام وهي ما كانش. اسمعني، pétrin double crochet 1800 واط 12 لتر اللي هي 5 كيلو، original original original، راك تقرا original. خاوتي العزاز، ال pétrin هذه اسمعني مليح واش راح نقول لك. شفت البومان برو، البومان برو اللي فيها l'afficheur لهنا وهي الالومنيوم من داخل، نفس الموتور نفس الموديل نفس الحس، ما دير والو، الحس ما تسمعش مرة، وهي من برا بلاستيك ما فيهاش l'afficheur. قوة قوة قوة. صور الكرتون هذا وروح تشري، صور الكرتون هذا وروح تشري. خاوتي 3,650,000 من احسن العجانات اللي فاتوا علينا واللي خدمناها. كي راني نهضر لك في الهضرة هذه، او كاين قريب 40 موديل تاع عجانه في السوق يدور، راني نخير في 5 موديلات ولا 6 الملاح راني نهضر لك عليهم. كي نهضر لك نقول لك من احسن les modèles احسن les modèles، رانا مجرد نخدموا في 5 موديلات 6 موديلات هذو اللي فاتوا علينا، 34 35 موديل كل خرده ما نجيبهمش. فهمتني مليح؟ هذه اشري وغمض عينيك. زيد صوتيك لهذه. شفت البومان هذيك تاع 3 كيلو ونص double crochet اللي بعناها 2850، اقسم لكم بالله العظيم غير اختها نفسها، ما نبدل فيها والو. بالفتيحه، اني نهضر بالفتيحه، pignon حديد، موتور كبير، ما ديرش الحس، démarrer première، من احسن العجانات. وراني نتحمل الهضرة تاعي بالفسيخ. نفتحوها بالفتيح كي نلقاو، ما نلقاوش العجانه كيما البومان انا اللي نتحمل. ستارمان خوتي العزاز، هادو ناس يروحوا لنفس الشركة ونفس l'usine وينحي الاسم هذاك، خاطر الاسم هذاك عنده غرامة، عنده TVA، عنده كيما نقولوا تبعية تاعو، وهذا حط اسم كيما هكذا وينحيوا له TVA وينحيوا له الامورات هذيك باه تخرج لك ال pétrin هذه ب2,250,000 اللي هي double crochet 1800 واط، من احسن العجانات اللي تخدم لك 3 كيلو ونص 6 لتر. اسمع مليح الفيديو هذا وديروا في راسك وروح تشري هذه. والله هذه ما نحكيوش فيها، هذه دوك منا وروح تلقاوها عندي. هذا الساعة راهي متوفرة في السوق، بصح يعلم ربي دوك متوفرة، دوك ça dépend على 20 يوم شهر تخلص. l'arrivage تاع السلعة راه عاد يطول وعاد يطول بزاف بزاف بزاف. دوك السلعة راهي تقريبا بالعام ب8 شهور ب6 ب7 باه تدخل. البرغمان ما كانش في السوق، راه من الحبات الاخرين. البومان ربما على واحد 20 شهر شهر ونص بزيد تدخل. تفرج وروح تشري عجانه قوة دبابة بسم الله ما شاء الله. يعطيكم الربح. السلام عليكم.